Hi الوز، ليه مستحية أنا؟ اليوم بدنا نسأل البنات شو الشي اللي بيندموا عليه وما بيعيدوه السنة الجاي، plus حنحط اللي حكيوه هديك السنة. شو الشي اللي بتندمي عليه وما بتعيديه السنة الجاي؟ نمت بالحصص وغبت على صفوف ما كان لازم غيب عليها، رح اسقط. نحن الخسائر ولا لسنا الخاسرون. بدي ضلني عم بندم كل سنة، زهقت. هديك السنة ندمت على انه ما نام بالحصص واعمل، بس انه كذابة بلتهي بكل الحصص. بعده عندك تراكم مثل هديك السنة؟ شو؟ لا ابدا، اكثر من هديك السنة بعد صار. شو الشي اللي بتندمي عليه هديك السنة وما بتعيديه هيدي السنة؟ الشيء اللي بندم عليه انه كنت قبرتها لشيماء من اول نهار مدرسة. انا ما بعمل شيء بندم عليه، كل شيء بتعلم منه. Okay، شو الشي اللي بتندمي عليه هديك السنة وما بترجعي بتعيديه هيدي السنة؟ ما شو اتعرف على عالم جديدة. انت دي... بس هيك. شو هو الشي اللي بتندمي عليه هديك السنة وما بترجعي بتعيديه؟ راكمت علي شوي، قصرت. كثير التهيت هديك السنة، وعن جد لو برجع برجع بدرس وبطل قلة المروة. انا اعطيت وجه لعالم عن جد. انا ما بندم على شيء لانه انا واثقة من قراراتي. ما بندم على اي شيء صراحة، لانه كل شيء لا تكره شيء لعله خير، كل شيء بيصير له خير. اني امنت على ناس اسرار ما كانوا يخبروني اياها. انا ما بندم على شيء، بتذكر هلا قلت هالكلمة وبعدني بقولها. عندي تراكم نقل، chemistry، math، bio، math، عربي، شو كمان؟ ما بندم على شيء، ليه؟ لانه بطل عندي تراكم، بطل عندي مشاكل، حياة perfecto. Okay، شو الجواب؟ لك ولا شيء، ما بندم على شيء. Okay، ما بتندم على شيء، خلص خلص الفيديو. جاوبي بكل صراحة، بكل صراحة، بكل شو؟ كذب. صراحة. كذب. صراحة، احكي. صراحة. مرسيدس، شو الشيء اللي بتندم عليه هالسنة وما بتعيديه السنة الجاي؟ اني قعدت اول طبقة بالنص. انا هذيك السنة كنت قاعدة اول طبقة بالنص وقلت لا، السنة الجاي مش حاعيدها. هلا طلع على الصف انا قاعدة اول طبقة بالنص. وانا بتذكر قلت انه انا ندمانه اني قعدت تاني طبقة بالنص، وانا قعدت تاني طبقة بالنص وما بقى بالكاميرا. لا، هذا كان فيديو لليوم، ما تنسوا تعملوا like و subscribe واعملونا follow على تيك توك وانستا ويوتيوب. شو كمان؟ ما تعملوا لانه الناس سخيفة، يعني العالم بتفوت لعندكم. انت سنة جديدة وما تغيرتي، بعدك ما تعملوا follow وما تعملوا، امتى حتكبري؟ ما المشكلة بضل اقولوا هن بيعملوا. طب ليكو ما تعملوا من الاخر، انا كمان ما بقى تعملوا.